مرحبا، كيفكم؟ اليوم بدي أحكي عن سلايم اسفنجي. فهلا خليكم معي. فهلا خليكم مع السلايم. فأنا لعبت فيه يعني لعبت فيه، هو لسه جديد، امبارح لسه سريع. فالمهم هلا يلا. فهيك شكله، هو مكتوب انه اسمه سوفت كلاي دقيقة موديلينج. فهلا خليكم معي. لا حفتحه وحفرجيكم اياه كيف فتحنا، شكله كيف. هلا يلا، هلا حلعب فيه، حفرجيكم اياه. يعني لسه ما طلعت فيه، بس لعبت فيه. هي كله. هلا هي السلايم حلو كتير، طري وكتير لونه حبيته. شوفوا كيف حلو كتير. هو زي ما قلتلكوا زي السلايم الاسفنجي. لا بفرجيكم اياه يعني بس لو تلاحظوا انه ما بتطلع صوت ابدا. يعني حاطه بورجيكم اياه. الدنيا ذوب شوي بس. اسمعوا لما اعمل هيك اكتر اشي حلو. هو كتير اكتر اشي حلو فيه انه ناعم وطري كمان حلو. اوكي، بس هو مش كتير زي السلايمات التانيين. يعني هو هيك يعني سلايم اسفنجي كتير. انا بحب السلايم الاسفنجي، بس يعني اللي اكتر من الاسفنجي الشفاف. كتير بحب السلايم الشفاف السلايم الشفاف والاسفنجي اكتر اثنين يعني بحبهم. بس ممكن تقولوا لا استنوا، بحب السلايم الشفاف والعادي اللي مو شفاف ولا اسفنجي. ذاك كمان بحبه. ممكن انكم تعملوه بالبيت هذاك او تشتروه عادي. بس هي كيف احلى حلو كيف هيك حلو. وهو كمان بالماط. هلا حاطط لكم اياه. كتير بالمط بس كبير، عشان هيك حموت قطعة ارجع لبس. اي هنا اي ها هي كيف هو كتير حلو. ان شاء الله زي قلتلكم اني حاشتري سلايم كمان. ان شاء الله حاشتري سلايم شفاف احلى من الاسفنجي. انا خلاص عندي اسفنجي، فبقى يكون عندي شفاف وعادي. بس ما حاشتري عادي لانه هون ما بنباع كتير عادي. عشان هيك إذا حبيتوا الفيديو ما تنسوا هاي اللايك وهاي الاشتراك واللايك. وإذا حبيتوني عشان كتير عندي مشتركين، تشتركوا بقناتي عشان يكون عندي مشتركين أكتر. إذا حبيتوني تشتركوا بقناتي. باي، بحبكم كتير.